Oui، السلام عليكم خاوتي، هو تاتي في فيديو جديد. اليوم عندنا نحكي لكم قصتي، زعما كيفاش جبت BEM ومنا في سيمانه، جبتها في سيمانه. تسمى لا تقول مانيش قامر ومن راه باقي شحال باقي شهر ولا اكثر. المهم اي خاوتي، الا باغي تعرف كيفاش تجيب BEM نيشان، روح تقرا صار وتشو تبع معنا حكايه ومن بعد ساهل. روحو مع البداية. كانت شوية صعبة فصل الأول ومنا، mais مواد بزاف و ما تكونش فاهم، شوية مخلطة، تروح تجي ما تروحش تجي. بعد تروح تقرا شوية. انا كنت نروح نقرا، من بعد نروح نلعب بولا ونرجع نحوس عليها. بعد الفصل الاول، من بعد مش عاود كي جبت 10، شوية copier شوية نقيل شوية منا. OK. هي نروحو الفصل الزاوج، قلت لي نقرا وما كاش اللعب ومنا كاع. ان شاء الله بربي. ومن بعد جات Coupe d'Afrique، زاد جا رمضان، تساوي راح العام. السلام عليكم. بعد الفصل الثالث وليت نقرا شويه ونراجع مع صحابي خطره على خطره. ما كنتش نروح نقرا كاع في ال CEM، كنت نفهم خير من نقرا في الدار، نراجع من اليوتيوب بزاف كيما هكا. هادو هما نطلع ملخص. إيه، في السيمانه التالية تاع BEM درت تربص مغلق وليت خباش Pro Max. في يومين قدرت نكمل التاريخ من اليوتيوب الصغير، فهمتها مشي حفظتها وديت 14 ونص. donc كنت حليت مواضيع تاع سنوات قبل كاش غادي يعاونوك هادو بزاف، غادي قدر كاع ما تحفظش وهادو يعاونوك. ولا خوتي اللي بغا ينجح، عندك الوقت، تقدر تبدا دروك وتجيب نتيجة. هاو كاش في النقاط تاعي، وربي يوفقكم خاوتي. اذا عندكم اي سؤال او تحتاجوا نصائح خليوها في التعليقات. ما تنسوش ديروا j'aime، subscribe، نشوفكم في فيديو جاي. السلام.